بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله أنت الرحمن الرحيم. يا الله أنت الرحمن الرحيم. يا الله أنت العليم الحكيم. يا الله أنت العزيز الحكيم. يا الله أنت العلي العظيم. يا الله أنت الخلاق العليم. يا الله أنت الفتاح العليم. يا الله أنت العزيز الرحيم. يا الله أنت ذو الفضل العظيم. يا الله أنت السميع العليم. يا الله أنت العليم الحليم. يا الله أنت الرؤوف الرحيم. يا الله أنت الغفور الرحيم. يا الله أنت التواب الرحيم. يا الله أنت الواسع العليم. يا الله أنت الواسع الحكيم. يا الله أنت البر الرحيم. يا الله أنت الغفور الحليم. يا الله أنت الغني الحليم. يا الله أنت الحفيظ العليم. يا الله أنت الحكيم العليم. يا الله أنت الشاكر العليم. يا الله أنت التواب الحكيم. يا الله أنت العلي الحكيم. يا الله أنت الشكور الحليم. يا الله أنت الغني الكريم. يا الله أنت الرب العظيم. يا الله أنت الغني الحميد. يا الله أنت الحميد المجيد. يا الله أنت العزيز الحميد. يا الله أنت الباعث الشهيد. يا الله أنت المحصي المبدئ المعيد. يا الله أنت الولي الحميد. يا الله أنت ذو العرش المجيد. يا الله أنت فعال لما يريد. يا الله أنت الحكيم الخبير. يا الله أنت الحليم القدير. يا الله أنت القوي العزيز. يا الله أنت الخبير البصير. يا الله أنت السميع البصير. يا الله أنت العليم القدير. يا الله أنت العليم الخبير. يا الله أنت اللطيف الخبير. يا الله أنت العفو القدير. يا الله أنت السلطان النصير. يا الله أنت الأول الآخر. يا الله أنت العفو الغفور. يا الله أنت الغفور الشكور. يا الله أنت الحليم الغفور. يا الله أنت العزيز الغفور. يا الله أنت الرشيد الصبور.
يا الله أنت عليم بذات الصدور. يا الله أنت المانع الضار. يا الله أنت الواحد القهار. يا الله أنت العزيز الغفار. يا الله أنت إله واحد. يا الله أنت الأحد الصمد. يا الله أنت الواجد الماجد. يا الله أنت الرحيم الودود. يا الله أنت الغفور الودود. يا الله أنت رؤوف بالعباد. يا الله أنت بصير بالعباد. يا الله أنت لا تخلف الميعاد. يا الله أنت العزيز الوهاب. يا الله أنت علام الغيوب. يا الله أنت السميع القريب. يا الله أنت القريب المجيب. يا الله أنت مولانا فانصرنا. يا الله أنت ولينا ومولانا. يا الله أنت الحي القيوم. يا الله أنت السلام ومنك السلام. يا الله سميع الدعاء. يا الله أنت حسبنا ونعم الوكيل. يا الله أنت نعم المولى ونعم النصير. يا الله أنت ربنا وإليك المصير. يا الله أنت عالم الغيب والشهادة. يا الله أنت الكبير المتعال. يا الله أنت الأعلى. يا الله أنت الرزاق. يا الله أنت مالك الملك. يا الله أنت مالك الملك. يا الله أنت ذو الجلال والإكرام. يا الله أنت ذو الطول والإنعام. يا الله أنت الظاهر الباطن. يا الله أنت القابض الباسط. يا الله أنت الخافض الرافع. يا الله أنت المعز المذل. يا الله أنت الحكم العدل. يا الله أنت الحسيب الجليل. يا الله أنت الوالي المتعال. يا الله أنت المنتقم العفو. يا الله أنت المنتقم العفو. يا الله أنت الغني المغني. يا الله أنت الهادي النافع. يا الله. يا الله أنت رب الأرباب ومسبب الأسباب. يا الله أنت الملك القدوس السلام. يا الله أنت المؤمن المهيمن. يا الله أنت العزيز الجبار. يا الله أنت العزيز الجبار المتكبر. يا الله أنت الخالق البارئ المصور. يا الله أنت الأعز الأكرم. يا الله أنت الحليم المنان. يا الله أنت الحي الذي لا يموت. يا الله أنت
لا تنام، يا الله أنت لا تنام ولا تموت، يا الله أنت عضدي وأنت ناصر، يا الله أنت وحدك لا شريك لك، يا الله أنت السريع بالمغفرة، يا الله أنت الصادق، يا الله أنت الحق ووعدك الحق، يا الله أنت المقدم وأنت المؤخر، يا الله أنت إلهي لا إله إلا أنت، يا الله أنت فالق الحب والنوى، يا الله أنت منزل التوراة والإنجيل والفرقان، يا الله أنت الأول فليس قبلك شيء، يا الله أنت الآخر فليس بعدك شيء، يا الله أنت الظاهر فليس فوقك شيء، يا الله أنت الباطن فليس دونك شيء، يا الله أنت خالق كل شيء، يا الله أنت رب كل شيء، يا الله أنت مالك يوم الدين، يا الله أنت ولي المؤمنين، يا الله أنت أحسن الخالقين، يا الله أنت الغني عن العالمين، يا الله أنت غفور الأوابين، يا الله أنت ولي المتقين، يا الله أنت ذو القوة المتين، يا الله أنت أحكم الحاكمين، يا الله أنت مجيب المستغيثين، يا الله أنت أرحم الراحمين، يا الله أنت بديع السماوات والأرض، يا الله أنت ميراث السماوات والأرض، يا الله أنت فاطر السماوات والأرض، يا الله أنت نور السماوات والأرض، يا الله أنت عالم غيب السماوات والأرض، يا الله أنت خالق السماوات والأرض، يا الله أنت مالك السماوات والأرض، يا الله أنت قيم السماوات والأرض، يا الله أنت رب السماوات والأرض، يا الله أنت رب العالمين، يا الله أنت رب الطيبين، يا الله أنت رب المشرقين ورب المغربين، يا الله أنت رب العرش العظيم، يا الله أنت الرب العظيم، يا الله أنت ربنا وإليك المصير، يا الله أنت ربي وأنا عبدك، يا الله أنت رب كل شيء، يا الله أنت رب جبريل وميكائيل وإسرافيل، يا الله أنت رب الملائكة والروح، يا الله أنت رب موسى وهارون، يا الله أنت رب آدم صفي الله، يا الله أنت رب نوح نجي الله، يا الله أنت رب إبراهيم خليل الله،
يا الله أنت رب إسماعيل ذبيح الله. يا الله أنت رب موسى كليم الله. يا الله أنت رب داود خليفة الله. يا الله أنت رب عيسى روح الله. يا الله أنت رب محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. يا الله أنت على كل شيء شهيد. يا الله أنت على كل شيء مقيت. يا الله أنت على كل شيء حسيب. يا الله أنت على كل شيء مقتدر. يا الله أنت بكل شيء عليم. يا الله أنت بكل شيء محيط. يا الله أنت بكل شيء بصير. يا الله أنت على كل شيء وكيل. يا الله أنت على كل شيء حفيظ. يا الله أنت على كل شيء قدير. يا الله أنت تحب التوابين. يا الله أنت تحب الصالحين. يا الله أنت تحب الزاهدين. يا الله أنت تحب التائبين. يا الله أنت تحب الراكعين. يا الله أنت تحب الساجدين. يا الله أنت تحب الشاكرين. يا الله أنت تحب الصادقين. يا الله أنت تحب الراشدين. يا الله أنت تحب الطيبين. يا الله أنت تحب المتطهرين. يا الله أنت تحب المصلحين. يا الله أنت تحب المطيعين. يا الله أنت تحب المتهجدين. يا الله أنت تحب المستغفرين. يا الله أنت تحب الخاشعين. يا الله أنت تحب العابدين. يا الله أنت تحب المتوكلين. يا الله أنت تحب المهتدين. يا الله أنت تحب المحسنين. يا الله أنت تحب الصابرين. يا الله أنت تحب المتقين. يا الله أنت تحب المطهرين. يا الله أنت تحب المفلحين. يا الله أنت تحب المخلصين. يا الله أنت تحب المجاهدين. يا الله أنت تحب المقسطين. يا الله أنت تحب المصلين. يا الله أنت تحب الصائمين. يا الله أنت تحب القانتين. يا الله أنت تحب المتصدقين. يا الله أنت تحب المسلمين. يا الله أنت خير الماكرين. يا الله أنت خير الفاصلين. يا الله أنت خير الحاكمين.
يا الله أنت خير الفاتحين. يا الله أنت خير المنزلين. يا الله أنت خير الغافرين. يا الله أنت خير الوارثين. يا الله أنت خير الحافظين. يا الله أنت خير الناصرين. يا الله أنت خير الناصحين. يا الله أنت خير الرازقين. يا الله أنت خير الراحمين. يا الله أنت قاضي الحاجات. يا الله أنت شافي الأمراض. يا الله أنت كافي المهمات. يا الله أنت دافع البليات. يا الله أنت حل المشكلات. يا الله يا ولي يا نصير، انصرنا بوسيلة محمد صلى الله عليه وآله وسلم، فإنك خير الناصرين. يا الله يا وكيل يا فتاح، افتح لنا أبواب رحمتك بوسيلة محمد صلى الله عليه وسلم، فإنك خير الفاتحين. يا الله يا باسط يا رزاق، ارزقنا بوسيلة محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، فإنك خير الرازقين. يا الله يا رقيب يا حفيظ، احفظنا بوسيلة محمد فإنك خير الحافظين. يا الله يا مجيب يا شافي، اشفنا بوسيلة محمد صلى الله عليه وسلم، فإنك خير الشافين. يا الله يا وهاب يا قاضي الحاجات، اقض لنا حاجتنا بوسيلة محمد، فإنك خير القاضين. يا الله يا غفور يا غفار، اغفر لنا بوسيلة محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، فإنك خير الغافرين. يا الله يا رحمن يا رحيم، ارحمنا بوسيلة محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، فإنك خير الراحمين. يا سميع يا عليم يا حليم يا عظيم يا علي، اسمع دعاءنا ونداءنا بخصائص لطفك وتقبله. يا عظيم السلطان يا قديم الإحسان، يا دائم النعم يا باسط الرزق، يا باسط الرزق يا واسع العطايا، يا دافع البلايا يا سامع الدعاء، يا حاضرا ليس بغائب، يا موجودا عند الشدائد، يا خفي اللطف، يا لطيف الصنع، يا لطيف الصنع يا مجمل الستر، يا حليما لا يعجل، يا كريما لا يبخل، اقض حاجتي برحمتك يا أرحم الراحمين. يا مجيب يا مجيب يا مجيب، أجب دعوتي واقض حاجتي واغفر حوبتي،
برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته وعافيته ولا حاجة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا الله أنت تحب العابدين، يا الله أنت تحب المتوكلين، يا الله أنت تحب المهتدين، يا الله أنت تحب المحسنين، يا الله أنت تحب الصابرين، يا الله أنت تحب المتقين، يا الله أنت تحب المطهرين، يا الله أنت تحب المفلحين، يا الله أنت تحب المخلصين، يا الله أنت تحب المجاهدين، يا الله أنت تحب المقسطين، يا الله أنت تحب المصلين، يا الله أنت تحب الصائمين، يا الله أنت تحب القانتين، يا الله أنت تحب المتصدقين، يا الله أنت تحب المسلمين، يا الله أنت خير الماكرين، يا الله أنت خير الفاصلين، يا الله أنت خير الحاكمين، يا الله أنت خير الفاتحين، يا الله أنت خير المنزلين، يا الله أنت خير الغافرين، يا الله أنت خير الوارثين، يا الله أنت خير الحافظين، يا الله أنت خير الناصرين، يا الله أنت خير الناصحين، يا الله أنت خير الرازقين، يا الله أنت خير الراحمين، يا الله أنت قاضي الحاجات، يا الله أنت شافي الأمراض، يا الله أنت كافي المهمات، يا الله أنت دافع البليات، يا الله أنت حل المشكلات، يا الله يا ولي يا نصير، انصرنا بوسيلة محمد صلى الله عليه وآله وسلم فإنك خير الناصرين. يا الله يا وكيل يا فتاح، افتح لنا أبواب رحمتك بوسيلة محمد صلى الله عليه وسلم
فإنك خير الفاتحين. يا الله يا باسط يا رزاق ارزقنا بوسيلة محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، فإنك خير الرازقين. يا الله يا رقيب يا حفيظ احفظنا بوسيلة محمد فإنك خير الحافظين. يا الله يا مجيب يا شافي اشفنا بوسيلة محمد صلى الله عليه وسلم، فإنك خير الشافين. يا الله يا وهاب يا قاضي الحاجات اقض لنا حاجتنا بوسيلة محمد فإنك خير القاضين. يا الله يا غفور يا غفار اغفر لنا بوسيلة محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، فإنك خير الغافرين. يا الله يا رحمن يا رحيم ارحمنا بوسيلة محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، فإنك خير الراحمين. يا سميع يا عليم يا حليم يا عظيم يا علي اسمع دعاءنا ونداءنا بخصائص لطفك وتقبله. يا عظيم السلطان يا قديم الإحسان يا دائم النعم يا باسط الرزق يا باسط الرزق يا واسع العطايا يا دافع البلايا يا سامع الدعاء يا حاضرا ليس بغائب يا موجودا عند الشدائد يا خفي اللطف يا لطيف الصنع يا لطيف الصنع يا مجمل الستر يا حليما لا يعجل يا كريما لا يبخل اقض حاجتي برحمتك يا أرحم الراحمين. يا مجيب يا مجيب يا مجيب أجب دعوتي واقض حاجتي واغفر حوبتي برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته وعافيته ولا حاجة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.